Ferguson va traverser l'Afrique d'Est ouest avec un ballon. Arrête. الخميسي continue. ما درت والو انا استاذ. او كمل اقرا وين حبس. ايه، ذهب عمر الى المدرسة. يزوق وقفت السيارة. احبس احبس الخميسي يرحم والديك. يا حسرة، دوكا ما نقراش تقول لي اقرا، نقرا تقول لي احبس، نقلب جد الطابلة هذه. ça y est ça y est الخميسي، ريح ريح. حبيت نقول لك بلي رانا نقراو في الفرنسي وانت جبت كتاب العربيه، هذا ما كان، سامحنا برك. ايه، سميح. صح، اعلى علامه في القسم لبوخنونه مخنان، 19 et demi، très bien. هذا غير 19. شومبا نصف نقطه، الخميسي واحد. كيف هذا استاذ؟ هو نقطة وانا نص، يا اخي نقلنا كيف كيف. يا حسرة، غير هذا جهل امي. الدرس تاع اليوم هو الفصول الأربعة، شكون اللي يعرفهم؟ تفضل الخميسي. اذهبوا الى المرحاض، انت تخرج ونتفاهموا. معليش، عرف لنا الفصول الأربعة وخرج على روحك. يا وش من فصول أربعة أستاذ؟ تحوس تهبلنا والله. يا يكون ما ريكلاميوش معاكم تعفسونا. كاين الفصل الأول والفصل الثاني والفصل الثالث، الرابع هذا مين جبتوه أستاذ؟ أنا ما نقراش الفصل الرابع هذا. الخميسي حابس صح، الفصول أربعة ما تعرفهمش. وعليه تعرفهم؟ نعرفهم ايه. خديع هذا. تفضل الشومبا، جاوبنا. ايه، روح برك يا استاذ، شكون ما يعرفش هذو الفصول؟ ايه، جاوب. اي، الشمال والجنوب والشرق والغرب. يا اخي بغل يا اخي، وهذو اسمهم les quatre saisons. ايه، les quatre saisons بيتزا يا حابس. عمي معليش دخلني نقرا. اه، ندخل وليدي، هيا هيا. يا ليه اروح وادخل، والله لازم تقولنا واش درتو عليه غبت. هي ما درت والو، قال لي شكون اللي فتح الاندلس، قلت له على بالي وما نقولش. اه، نستعرف فيك انت، les hommes مهما يكون jamais تجبد اصحابك. وانت تعرفوا هذا اللي فتح الاندلس؟ يعني شفتوا كيف فتحها؟ يا ونا عارفه وما نقولش. اه، les hommes هذا. شوف هنا دوك ندخلوك، شني لازم تكمل تقرا، القرايه مليحه، au moins توصل سنه رابعه ولا كيما هنا. سنة رابعة فتها، راني في الثانية. ايه معليش، بقاو لك عامين والله وتتهنى. شوف لازم نتفاهموا من دركا، انا خالك. وانا عمك. يا كيفاش عمو هذا والنغمه تاعك وتاعو مش كيف كيف؟ هذه والله ما خبطت في راسي، قال انا صاحب بويو. يا صح، هاي سمك يوشي هذا تا استاذ اللي تخرج لنا في الطفل وتهرجونا معاكم. ومعليش تقول لي وش يقرب لك التلميذ؟ انا خالو، واللي قال خالي قال ما. وانا صاحب بويو، واللي قال صاحب بويو. ودركا دخلوا يقرا ولا نخلطوه؟ يجاوبني شكون اللي فتح الاندلس ويخش يقرا على روحه. اه، يسمى راكم تعلموا فيهم يوليو حركة ولا كيفاه؟ وشفتوا انت فتح الاندلس هذه؟ شفتوا؟ سا خبرني برك، بيناتنا شكون فتح الاندلس؟ نعرفه وما نقولش. مين انت؟ راسك يابس، خدمها لي على بالك. يو على بالي ماكش انت اللي فتح الاندلس ويقرا كي الفحل وانت برا، خبرني بيناتنا برك. يا والله ما نقول. هكذا ربيناك حنا، شكون قر؟ هي طارق بن زياد وموسى بن نصير. اه، خسر عليك، انا داروا لي الشامبو في عيني وما جبتش الخميسي، وهذا طارق وموسى يقراو هنا. دوك نعطيك العقلية كيفاش تجاوبي في الباك. نقولوا par exemple غدوة عندكم دراسة الوسط. سكر لغبكتها خليني نشرح لها. شوفي، ما يعطيوك ال sujet ما تخلي ما والو. نقولوا هذا الامتحان فيه ساعتين، وناس بكري وش يقولوا؟ فهم السؤال نصف الجواب، c'est-à-dire هاك تشوف الشيخ، انا نعتولها في العقلية، يعني الأسئلة تعطيها نصف الوقت، يعني ساعة، وما تسريش عندك الوقت، يعني ساعة complète وانت تقراي في الأسئلة، تبقى لك ساعة. الساعة هذيك قسميها على زوج، النص ساعة الأولى جبدي كراس المحاولات تاعك، اكتبي الأجوبة وكل محاولات brouillon كيما نقولوا احنا. تبقى لك النص ساعة الأخرى finition، جبدي الورقة المزدوجة تاعك وكتبي في عقلك. وسمية راني بريباريت لك فنجان قهوة ينشط الذاكرة، وجيني حلي عينك، لازم يحكم لك سمانة، يعني جغمة صغيرة على الريق الصباح. Tomorrow. اسمعي، ما تخلعي ما والو، كيما وصيتك. وسنا غير كساي ونساي تجيبي لي 14 ولا 15 معدل، لازم 20 على 20. وهاي القهوة اللي قلت لك عليها، قيسي كوبا صغيرة. والله غير بنينه. A few moments later. توري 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 توري، غبروني في الدنيا، توري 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 توري. يا صحة أستاذة. لا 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 عمري، لا لا. توري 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 توري، غبروني في الدنيا، توري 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 توري.